وصلنا تكرار ومن جديد وبالوان تجنن، 9 الوان. هذا الموديل وصلنا 9 الوان، قياسات من 40، قياسات من 40 لل60، والوان تحف وقماش ادريان تحفة. والبنطلون ما اسولفكم عنه، هذا قدامكم انفصال، قطعه فشي فتشي فتشي، قمة بالنزاكه. خلنا اراويكم الالوان. 1 الاسود، 2 الوردي موديل طازج تحفة تحفة تحفة، 3 ويلي على الرصاصي، المنت، قطعه يعني فشي نزاكه والقماش لا اسولفكم عنه. الادريان ضمان به، ضمان، قطعه ضمان بيها، قطعه حلوة حلوة حلوة. الجوزي والبيجي، يعني الوان فشي نزاكه، سعر يخبل. هذا التصميم والشغل والترتيب كله ب39,000، يعني هاي الدقم كلها 39,000، والتوصيل 5,000 دينار، الكل محافظة العراق. بكم خير.